سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وهذا النهار نلقاكم بخير. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم، وتنقول مرحبا بالناس جداد اللي دخلوا عندي، تنقول لكم مرحبا والف مرحبا. وما تنسونيش ب les likes ديالكم وال partage البنات مع الحباب والاصدقاء، واللايكات اللايكات هكا باش القناة تطلع، واليوتيوب كيشوف اللايكات كيساعدني ي partager ليا هكايا القناة ديالي باش يدخلوا عندي الناس جداد. المهم بغيت نشارك معكم هاد الغديوه ولا العشيوه اللي بغيتو. بالنسبة للوصفه غنحتاجوا الفونغولي ولا بوزروك اللي عندكم، الكوكياجه اللي كنقولوا لها حنا في المغرب. هنايا شديت مقلة اللي درت فيها الزيت البلدية ولا الرومية اللي عندكم، انا تسالت ليا الزيت البلدية ودرت غير الرومية. كنحتاجوا واحد راس ديال الثومه حتى جوج على حسب نتوما شحال غديروا، والقزبر انا ما عنديش طري درتها congelé، انا ما كنتش ناوية ندير هادي شحال هادي الصراحة. بالنسبة لهاد الفيديو البنات انا راكت دايرة شحال هادي وقلبت ولقيته باقي عندي، قلت ارا ن partager معكم. والله الا عندي بزاف الفيديوهات درتهم وما حطيتهمش لكم ملي كنت مريضه، ما درت حتى شي حاجة معكم في المونتاج هادي. المهم فين ما نبان ليا شي فيديو غنشاركو معكم باش هكا تشوفوه وتستافدوا منه. ممكن ما شفتوا هنايا حكيت الثومه ودرت عليها الملحة ودرت القزبر كما شفتوا. وبالنسبة للبوطه ما تجهدوش البوطه باش ما يتحرقش لكم القزبر، وغتزيدوا واحد شوية ديال البزار. المهم الملحة والثومه والبزار وزويته بلديه والقزبر، هادشي اللي كنحتاجو دابا كما كتشوفوا. صافي غنزيد هنايا les vongolais، انا شديتهم وغسلتهم وخليته حيدت منهم داك الماء وراه باقي مكونجلين البنات. صافي غنشحرهم هكا شوية كما كتشوفوا بيديا بحال هكا، راه دغيا كيطيبوا كيتحلوا. هنايا شديت واحد نص كاس اللي زدت عليه كما كتشوفوا، شديت ضامه البنه، ذوبتها ودرتها. هما كيديروا الفينو البنات، حنا ما غنديروش الفينو، كنديروا انايا على البرودو هكايا ديال الخضرة هو اللي كنزيد عليه. كما شفتوا معايا راه هادشي كلشي غي ما غيبقاش هذا الماء هذا كما كتشوفوا، اصلا هو كيطلق الماء واحد شوية، ولكن ضروري من داك البرودو باش كيزيد يبنن. هنايا درت مطيشه كما كتشوفوا، اما محكوكه اما مقطعه. انا عندي هذه ديال العلبة اللي كتكون هكا مقطعه طريفات. المهم ما تقويوش مطيشه بزاف ما تجيكمش حمراء، حتى هو السباغيتي ما كتجيش حمراء بزاف. كما شفتوا درت هنايا المهم تقريبا ديروا واحد 4 المعالق حتى ل3 على حسب نتوما شحال غديروا. هنا الباستا شديتها سلقتها في شوية الملحة، ما كنخليهاش طيب بزاف، راكم عارفين الباستا هنايا سباغيتي ولا الباستا ما كطيبش بزاف باش كتجي زوينة. اصلا غنخليوها تزيد تشرب مع هاد la sauce هذا اللي كتشوفوا معايا، راه مازال مشعله على البوطه، وكتبقاو تحركوا. ضروري تخليو شوية البوطه شعله باش كتشرب داك الباستا داك la sauce اللي فيها باش كتجي بنينه. وبحال هكا كتجي راه ساهله، طريقه ساهله وكتجي زوينة. ونتمنى يعجبكم الوصفة ديال اليوم. ما تنساونيش غير ب les likes والتعاليق زوينة اللي كتخليو ليا. وكنقول لكم نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وبسلامه عليكم، bye bye.